السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ الامور هانيه؟ كي دايرين؟ كي صبحتوا؟ الامور طيبه، الحمد لله. نبداو بالصلاة والسلام على الرسول باش ربي ييسر لنا امرنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وال سيدنا ابراهيم بالعالمين انك حميد مجيد. اليوم مع فيديو جديد ومع شهوة جديدة ومع اكله جديده، كلها طاقه، كلنا طاقة وحيوية باش نبداو نهارنا بالتوكل على الله سبحانه وتعالى اولا، وفضلا منكم وليس امرا تساعدونا وتشجعونا وتعاونونا ثانيا. الله يبارك فيكم. اليوم مع فيديو جديد ومع شهوة جديدة. اليوم عندنا الفطائر هي على شكل بريوش ولكن شكل مختلف ومذاق مختلف كذلك، كتعجب الصغير قبل الكبير. تابعوا معنا، غادي نعطيكم المقادير مضبوطة وطريقه التحضير كذلك. عندنا اول حاجة نص كاس ديال سنيده، نص كاس ديال السكر، الحليب دافئ كاس. عندنا هنا للتزيين صفار بيضة مع شوية الحليب للتزيين فقط، نخليوه على جانب. نمشيو للطحين، عندنا جوج زلايف ديال الطحين الابيض، عندنا vanille 7.5، عندنا كذلك بياض البيض، عندنا ملعقة زبدة، عندنا حبه حلاوة وقبيصه ملح. خليكم معنا باش نوريكم طريقه التحضير. اول حاجة غنبداو بها، غناخذوا الاناء ديال العجن ديالي الخاص بيا.